بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على من رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم خوتنا المغاربة داخل أرض الوطن وخارج أرض الوطن، وخوتنا الجزائريين والتونسيين والليبيين والموريتانيين وكاع تيشهد بشهادة لا إله إلا الله محمد رسول الله، وجميع متتبعي محتوى السجون المغربية. تحياتي واحتراماتي وتقديري لكم جميعا أخوتي. وحنا ديما خاوة خاوة مع الجزائريين خوتنا، حنا الشعب. أنا بدا نحبكم خاوتي، والله تنموت عليكم خاوتي الجزائريين. بالله يكتب اللي يكتب، بحال واحد الدريري مسكين متتبعين، شي المتتبعين من الجزائر تيكتبوا بان راه واحد من السجناء التائبين تيسب الجزائريين او هادي او هادي. لا، حنا خاوه خاوه، حنا شعب واحد. داكشي ديال السياسة تنخليوه للسياسة بيناتهم، داكشي ديال المهم حنا شعب خاوه خاوه. بقاش انا دوزت مع الجزائريين، دوزت مع هادي، دوزت مع هادي، ما عليناش اخوتي. اول حاجة بغيت نعطي واحد الهضرة لواحد خويا، جوج ديال الناس كتبوا لي في commentaire، راه جاوبتكم اخويا الحبيب على ال commentaire بانني القصة ديال نيني خديتها من عبد الرحمن الرحموني. لا، عبد الرحمن الرحموني كنت مابوني معاه، مابوني معايا، كان تيتواصل معايا، ولكن ما بقاش تيتواصل معايا من الفيسبوك الواتساب من نهار مشيت في داك المونتيف اللي كنت فيه في تولال جوج. دابا الحمد لله راه خرجت، راه مده طويلة دابا باش خرجت الحمد لله. شكرا لك اخويا. تقول لي عندك ترجع للحبس خالد؟ لا، راه ما غنرجعش. عبد الرحمن الرحموني وقيله الا ما خفت نكذب، تحياتي ليه من هذا المنبر، عزيز عليا ودوز معايا وباغي نعاود عليه قصص داكشي اللي دوز بدون افتخار. دوز معايا في تيبلت، كانت رقم الاعتقال ديالي واحد، هو وقيله كانت شي 900 عنده في رقم الاعتقال ولا 200 وما عرفت 300، ما عليناش اخوتي. هو راه داير ليا اخفاء المستخدم من القناة، اي حاجة لحها عبد الرحمن الرحموني ما تطلع لياش، ما بقاش تطلع ليا. ما نعرفوش هو اللي دار ليا هذا الشيء ولا ياكما شي حاجة في الجيميل او اي هادي او اي حاجة، فهمتوني اخوتي؟ لحقاش انا ما تنقلش، انا دوز معايا حسن موظف اللي عاود ليا على القصة ديال كاملة، وهو خدر عليها 5 سنين د الحبس. راه عاودت لكم في القصة كاملة، انا ماشي تنجيب من عقلي او تنقل. انا كون بغيت ننقل ندخل لجوجل، ندخل القصص ونختار قصة ونضربها في دماغي ونحللها من هنا ونكتبها، والحمد لله غير دماغنا بلا ما نكتبوها نحللها في دماغي ونخلق لك قصة وكذا وهادي ونعاودها لك تجيك انت راه هي هذيك. ولكن لا، حنا تنعاودو القصص اللي دوزنا والقصص اللي تنسمعو والقصص اللي خوتنا تيعاودوا لنا عليهم، واي حاجة ما تنقولوهاش كذوب. ما عليناش، مسامح كريم واخا قلتي لي هاد الهضرة. خوتي الشباب، اولا قبل كل شيء خوتي الشباب ربي يجازيكم بخير. كما تنقول لك قاعد حدا امك، امك اصاحبي، امك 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 اللي غتبقى في تماره تبعك بالكفاف. دابا ما بقاوش حتى الكفاف، دابا خصها تصيفط لك الكود، بغيتي تهضر معاها خصك تصيفط لك ال contrat، بغيتي بزاف ديال الحوايج، الكود غيوصلك سير 15 يوم عاد تخبى السلعة ديالك. شنو غتستعمل تقدى فيها؟ يلا خذ الزيت البلدية، شحال دايرة الزيت البلدية هنا على السيفيل؟ غتاخدها تما مدوبله. شحال دايرة هنا مطيشه؟ لنفرض حنا نعطيو مثال دايرة 300، تما غتاخدها ب 500. الليمون شحال داير كذا كذا، تما ديما بلا ما نهضروا خويا سير تكمش حدا امك ولا تمسنا. ما بقاتش ادارة السجون اللي كنا تنعيشوا فيها حنا شحال هادي، فاش كان الخبز تيطيب لك وسط الحبس، كانت الصوبه المهم طيب بالريشو، طيب بال résistance، طيب بهادي طيب بهادي. دابا الا طيب لك في الكوزينة غيطيب لك البيض وغيطيب لك اتاي، وما غيجيبوا لك السخون، لا حتى يبرد. علاش؟ باش ما تحرقش به واحد اخر او تكون عندك عداوة مع واحد اخر. لهذا خويا الصغير اللي تتقول لي عمي، اللي تتقول لي خويا الكبير، اللي تقول لي بابا، المهم تحياتي لكم اخوتي الصغار، استافدوا من عمكم خليل. ما عليناش، مهم اليوم جيناكم اخوتي بواحد القصة، قصة ديال اخوتي ديال واحد السجين اللي ولد مدينة خميسات، وما كاينش اللي ما تيعرفوش بجميع السجناء ديال المغرب، مدوز ما نعرف شحال من حبس. وهاد السيد هذا عنده اليد دايرة هكا، علاش؟ حيت خشى يديه في كاس بحال ما هكا تعوقات ليه هاد اليد، وهاد اليد اللي من يدير ليها هكا. تيدير اخوتي ستيلو هنايا وتيكتب به، ولكن دماغ ما خلى ما دوز اخوتي. هاد السيد هذا باقي صغير، انا كانت ديك الساعة عندنا حنايا من الساسيه، من l'hôtel الديوري للديور الحمر لهنايا شوية القهوة د المواعيد. دابا راه هادو هما حد البني وحد القهاوي. دابا راه وصلوا غاديين لطريق الرباط، راه وصلوا تقربوا يدخلوا لتيفلت. هو كان business ديك الوقيته، تيبيع ويشري في الشارع. ايامات المخزن اللي كانوا في ديك الوقيته تيتخلصوا، ما دابا المخزن ديالنا حنا ما عندنا لا تخلص لا والو. عمي والله وتبيع شي طرود الماحيه، والله وتبيع شي طريفه لا بومبا وعليك، والله ما يفوتوا ليك 20 يوم تيديوك. فهمتوني اخوتي؟ هاد السيد هذا هو حسن برتس الله يرحمو، عمر برتس الله يرحمو، خوتي السرارات كاملين، تحياتي لكم ولاد حومة السرغيني بلا ما نقول لكم. المهم الراي، خويا مختار بالجدي، الدراري الله القديم ولاد خميسات تعرفوا هاد الشيء. ولكن هاد اللي قلنا لكم دايرين هكا نجبد الاسم ديالو لحقاش انا عارفو بحال خويا كبير، عابو محمد الملقب بالمدير، ملقب بالمدير. السيد هو اللي تيتحدى جميع الموظفة ديال السجون المغربية باش ما بغاو، يا بالكتابة يا ما تيقري فيش، غير تيكتب عنده ماشي عنده بنادم واعي. وهو في اي سجن مشى ليه خاصو يتاجر في المخدرات. وقداش هاد خونا محمد عابو راه خوتي رابعه ديال اللحم، ولكن تبارك الله ال finition تقولوا bracelet محطوط. كلمة متقاطعة أو الشبكة كما تعرفوها جميع الناس، تشد كلمة أقصح كلمة متقاطعة أو شبكة هي ديال أبو سلمى. شبكة أنا عندي معاها قاصحة بزاف ديال الحوايج قاصحة. هو الشبكة أو كلمة مساهمة تيفينيها، ما تيخليش فيها ال défaut نهائيا. هاد السيد هذا تيبيع ويشتري جميع السجون. السجن ديال مدينة الخميسات، نعاود لكم واحد القصة ديال السجن مدينة الخميسات. منوض العافية عاطينو البواجدة، تيبيع القرقوبي في الزلافة، تيبيع الحشيش في ال paquet ديال الفرماج المضوبلين الجوج عامرين بالطروفة. خذ شنو بغيتي، شنو هادي شنو هادي شنو هادي. كان واحد الموظف غير نزيه هو اللي عاودت لكم عليه بأدهان، جا قال لي انت ما بغاش يدبر عليه، واخا هو تيدبر وكذا ما عرف مالو مع ذاك الادهام. وهذا الادهام هذا تا هو منه، هو ماهوش موظف غير نزهاء، تيخلص عليهم الشراب على برا، تيدير لهم كلشي على برا. ولكن هما لا، بغاو يديروا ليه هادي، بغاو يديروا ليه هادي كذا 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 كذا، بغاو يهزو transfert. اشنو دار خونا محمد؟ بقى ساكت. هي تجي واحد اللجنة على غفلة، جات واحد اللجنة لمدينة خميسات، السجن المدني ديال خميسات. جات هاد اللجنة هادي، شنو دار هاد محمد عابو؟ مشى هز 100 غرام ديال الحشيش. هاد عابو خرج على عدد الموظفة، عدد الموظفة صيفطهم يتشردوا، راه ما بقاوش موظفة دابا نهائيا. اللي ما بقاش موظف راه سردوا لشي حبس ديال بوعرفه ولا شوف فين تيصيفطهم. الدم ديال السنان ديال بعض المسؤولين الغير النزهاء. ما عليناش اخوتي. شنو بقى دار هذا عابو هذا؟ جبد 100 غرام، قال لسيدات الوكيل ها هي بغاو يهزو transfert. قال لي فين تهزو transfert؟ انا جبت لك 100 غرام جابها ليا فلان على الادهام اللي عاودت لكم عليها اخوتي القصة ديالو. جبت 100 غرام قال لهم ها هي، ها اللي جابها ليا، ما حقكش تهزني transfert. تحاسب معايا على هاد 100 غرام هادي هنايا، هاد من حقك تهزك transfert. علاش دار هو هكاك؟ حقاش ما غاتهزهم transfert، جا الوكيل وكذا، هادي عاد باش يهزو transfert ويجبد لهم 100 غرام، جبد لهم واحد شحال من الصمطه ديال الزرقاء، لا داعي لديك الاسم ديالها، راه كلشي عارف الزرقاء. المهم اخوتي، جبد لهم داك الشيء ديال لا اله الا الله محمد رسول الله. هي ديك اخوتي، ناضو قال لهم انا من حقيش نتهز من هنايا، فهمتوني؟ قال لهم من حقيش نتهز من هنايا انا. شوفوا معايا هذا الحل ديال هذا السيد هذا. هذا السيد جاب لي هذا الشيء هذا، ما شوفوا لي مع الحل، ما حقوش يهزوها اخوتي. شنو داروا ليه؟ قال لي واخا سيدي جلس. قال لي شكون جاب لك هذه؟ قال لهم جابها لي هذا باش ما يتهزش هو transfert. علاش؟ عنده الكريدي، طلق الناس بزاف، طلق الملايين، هاد السيد طلق الملايين. ماشي تنعاود لكم هاد القصة ديال السجن، انا مازال جيتكم الهضرة اخوتي، ما عليناش اخوتي. المهم خلاوه، ما هضروا معاه، ما تكلموا معاه. الاخر هو سباب هاد الادهام هذا، راه عاودت لكم القصة شكون هو سبابه، هو عابو المدير. باش هاد عبد النبي هذا الادهام غيتهز، غادي يمشي la centrale، من la centrale مشى لتيفلت واحد ولا ما عرفت تيفلت جوج. دابا قالوا لي راه شد l'en traite، قال لي واحد الدري في ال commentaire، الله اعلم. هاد ابو هذا خوتي في ال civil، هنا في ال civil في الزنقة تيبيع، بلا ما نقول لكم اخوتي الخدمة ديال بصح. كانوا دابا مسكين ما بقاش، ما نعرف واش طايح ولا ما نعرف فين مشى ولا الله اعلم اخوتي، ما عليناش. هنا المخزن ديال ال civil كان شحال هادي كما قلت لكم كان تيبيع في تجارة المخدرات، قاص ومويسه في الشارع وكذا. كان المخزن شوي، كان شوي شحال هادي الغفلة، ميزي وعطيو هادي وهادي. دابا لا، دابا عندنا مخزن في البلاد، عندنا هنا بخميسات، والله وتحرك والله ما يفوتوا عليك 20 يوم، الله الا زقلوك وتكون تتاجر في المخدرات او تدير مناتيف او تدير كذا او اي حاجه، ما يفوتوش عليك 20 يوم، 10 ايام، بالزربه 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 يجيبوك. خويا بشعيب، قلت لي عاود القصة ديال عابو، انا عاودت لك القصة ديال عابو. خونا عابو مشى لايت بوهو، ايت بوهو عروبيه، الطريق ديال تجموت. المهم كاينه الطريق ديال المعازيز والرماني بوحدها، وكاينه الطريق ديال ايت بوهو بوحدها. مشى جلس تما مرارة. شنقول لكم اخوتي، هذيك الايام هو كان خدام تما مرارة في 2005. انا كنت نسكن في واحد الحي تيتسمى حي السلام هنا مدينة الخميسات. المهم جاو شي اخوات، واحد الخوت ديالي كايشين في اوروبا، الله يسهل عليهم هادي. المهم عايشين معاهم، واكلين معاهم، شاربين معاهم، احنا دا جالسين في دارهم، موكليننا ملبسيننا، الله يكثر خيرهم، الله يكثر خيرهم. وحنا نجبدو بليتنا او نجبد الكارو ديالي كدا وهادي، مرة مرة مجيونات نجبدهم بطريقتي، وخوتي روفو علينا. شكرا لخويا اللي بسبت لي التعبئات، شكرا لخويا اللي اتصلتي بيا، خويا الحبيب ديالي من الديار الامريكية واتساب، برافو عليك، شكرا على ديك الهدية خويا العزيز، تحياتي لك واحتراماتي لك الحبيب الغالي. ما عليناش اخوتي، هي هذيك. عابو خدام في هاد ايتبو، واحد ولد الخالة ديالي جا من اوروبا، هاد ولد الخالة ديالي مبلي، باش مبلي بالاقراص المولوسه، ديك الساعة انا مبلي بالاقراص المولوسه والخمر. كرينا طوموبيل مشينا عنده لايت بوهو العروبية، جلسنا معززين مكرمين، جلسنا تنتقرقبو نتحشو تنشربو المسائل كاملة. نضنا قال لك اودي يلاه نمشيو، ولد خالتي قال لك اودي يلاه نمشيو للطوموبيل، يلاه زيد نركبو. خونا محمد عابو recherche، ما عليناش، ركبنا في الطوموبيل زدنا مع الدورة ديال حي السلام. انا اللي كنت سايق، انا ما عنديش ال permis، فهمتوني اخوتي، سايق ما عنديش ال permis. جالس حدايا عابو واحد الكلب حاشاكم berger ديالي من اللور، كلب زويوان مسميه عقا، ما عليناش، كلب مسميه عقا، ايوا عقا تيتفاهم مع بنادم. هاد الوقيته ديال 2005، ما عليناش اخوتي، هي هذيك. جينا وهاد ولد الخاله، فلوس اللي عنده خوتي راه كراس السور عامر كله بالات. ما عليناش، جينا دزنا جيت السينما مرحبا باش ندخلوا لحي السلام. طوموبيل انا شوية مع مفاوتها وها وها، وانا نضرب في 190 ديال من ديال واحد l'officier، لا داعي لذكر الاسم ديالو، ديال السبوع ذاك النهار قدام دارو. اش غندير اخوتي؟ انا ما عنديش ال permis، غنشد بالزربه. نقز الدري ديال صاحبنا كان جالس معنا، ماشي ولد خالتي، ولد خالتي داير كسيده في اوروبا، مطرطق ليه من هنا راسو، محيدين ليه ال permis، ما محقوش يسوق. ركبنا واحد عنده ال permis بحال هو اللي سايق. الكلب مع الخرجه مع البوليس تما، راكم عارفين الا كان شي واحد officier او شي حاجة عنده، تلقى المخزن داير قدام. الكلب مسكين كلا الضربه، هز بالضربه هرب. المخزن وقف علينا، يلا ايوا دابا هادي مات هادي مات هادي مات هادي. داونا l'APJ، الكراستور ديال ولد الخاله مقاد المسائل ديالو، فلوس كلشي. شنو تطلب السي l'officier؟ قال لي الطوموبيل ديالي تخسرات، يا نتوما سكرانين، نتوما هادي، نتوما. ما علينا، السكر نباتو حراسة نظرية 24 ساعة او 12 ساعه. شنو تطالب؟ قال لي الطوموبيل خسرات، هادي مات هادي مات هادي. ولد خالتي تمنيت فوق البيرو، جبد الكراسور، قال لي انت نعيش في اوروبا، عندي رزقي، ها رزقي. عابو محمد هربناه، دار الطريق كي تضرب الكلب، درنا الطريق العابو. بقيت انا وولد خالتي والدري اللي لصقنا عليه هو اللي صايق. فهمتوني اخوتي؟ هي هذيك اخوتي. مشينا حطينا على المكتب، قال لي شحال دابا تلحق الطوموبيل؟ يلا غير طلب غير طلب. قال لي فلان قدا وقدا وقدا. قال لي يلا هاك طوموبيلتك خلاص، يلا ما تبعني لا المحكمة لا والو. صافي قدمني بالسكر، تقدمنا بالسكر، بتنا في السيلون، ما خصنا حتى شي حاجه، ادى فلوسنا. كاينين الدراري الله يكثر خيرهم اللي كانوا في ديك الوقيته، هما دابا راه ما يعاملوك بوالو. ديك الوقيته كانوا الدراري يعاملوك باي حاجه، جيب الكفتة، جيب الكارو، جيب هادي، حتى لا عندك حتى شي joint تكيف وسط السيلون ماشي مشكل، خزنه وهادي. كاينين الدراري زوينين اللي في الحراسة النظريه. اما دابا ولد الناس كاع ما تقولها، دابا راه ما بقاش تدخل لك ماربور ولا تدخل لك كفته سخونة ولا تدخل لك كذا. ولد الناس علاش تنقول لك جلس حدا ماماك؟ ها ما بقاش يا ولدي تدخل لي ولا تدخل لك كفته ولا الماكلة اللي غيجيبوا لك هما. راه دابا راه مده ما دزتش ديك البلاصة اخويا، الله يبعد بليا على بلاهم. عاد يعاودوا ليا، قال لك نص باكيطه فيها pâtes ديال ال thon وهادي وهادي وهادي، الكارو ما تدخلوش معاك هادي. خونا ابو من الناس اللي تيقهر الموظفه، دوز عين قادوس، دوز قريت بو محمد، دوز السلا، وما كاينش اللي ما تيعرفش ابو محمد. تحياتي ليه من هذا المنبر هذا. ما نعرفوش مشدود، الا كان مشدود الله يطلق سراحو. المهم راه باقي عايش، والله ما عرفتو اخوتي، مده ما شفتوش. وهاد القصة هادي عاود.